السلام عليكم الاخوات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ الفيديو ديال اليوم كنظن كلكم كتعرفوا تخدموا هاد الحصيرة هذه. انا جيت غير باش نشارك معكم شي معلومات. المهم البداية ديال هاد الحصيرة هذه، اللي بغات تعرف كيفاش تحل نص طوق، راني حطيت لكم بعدا فيديو وراني غادي نحط لكم الرابط ديالو في التعليق ديال هذا الفيديو هذا باش نعطيكم شي نصائح في هاد الحصيرة باش تجيكم زوينة. اول حاجة خاصكم تاكدوا من الحرير انه نفس اللون، حيت بعض المرات كنشريو الحرير كيكون نفس اللون، كيبان لينا نفس اللون، ولكن فاش كنجيو نخدمو كنلقاو ان السطوره ماشي بحال بحال، كتلقى كل خيط بلون، وكما كتعيقي به حتى كتقربي التالي كتضطري تقطعي الحصيرة ديال كاملة. هادشي علاش ضروري انكم تاكدوا من الحرير راه نفس اللون 100%. النصيحة الاخرى وهو الدفين ديال الخيط، عمركم تدفنوا الحرير في وسط ديال الحصيرة، ديما ردوه في الجنب. نتوما كما كتشوفوا الا لاحظتوا هنا بزاف ديال الخيوط خارجين من الجنب، ولكن ما كنقطعوهمش، كنخدموا اللي وصلناه كنقطعوه. نصيحة اخرى اللي نعطيكم هو الغرزه. الغرزه خصكم ضروري تهزوها كاملة، ما تخدموش بالزربه وما تخدموش ما تضربوش لي براعوجه، ديما تاكدوا انكم هزيتوا الغرزه كاملة باش ماشي حتى كتساليو عاد كتلقاو الغرزه مهزوزين غير نص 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 وكتجي الشكل ديالها خايبة. بالنسبة للحرير واخا تكونوا خدامين بثلاثة ديال الشعرات، الا كنتو طبقتوا هاد الملاحظات هادو راه غادي تجيكم الحصيرة زوينة. انا هنا خدامه بثلاثة ديال الشعرات، واني ما كنبرمش الحرير بزاف وكنجبدو شي شوية. هنايا كما كتشوفوا كنقطع الخيط اللي وصلتو كنقطعو، ما كنقطعش كلشي، كنقطع اللي وصلتو فقط باش ما كيتحلوش. المهم كتبرموا حرير غير بريم خفيف وكتجبدوه شي شوية، واخا ثلاثة الشعرات كتجي زوينة. وشنو اخر نصيحة اخرى اللي نعطيك بالنسبة لليدين، مثلا اليدين اللي كيعرقوا لهم اليدين، هذاك العرق راه كافي باش كيوسخ الحصيرة، بالخصوص فاش كتكون اللون ابيض اولا شي لون مفتوح. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتستافدوا منهم. ما تنساوش like و partage باش يستافدوا الاخوات الاخرين، حيت بزاف ديال الاخوات كيطيحوا في مشاكل بحال هكا. وحاجه اخرى الله يجازيكم بخير، المقص ما تبقاوش تحطوه مع الخدمة، لان الا قصتيه غير هكا وبركتي عليه كيتقرصتو وكيتقطع، وبالتالي كتحصلي. واغلبيه ديال الاخوات كيخدموا التواب ديال ماليهم ماشي ديالهم. ونتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو هذا، ما تنساوش partage، وشكرا لكم بزاف. الفيديو اخر ان شاء الله.